السلام عليكم المتتبعين ديالي الاعزاء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم هانيه؟ كي داير الخواتات الغاليات؟ كي داير المهمات الغاليات؟ تحية كبيرة للمغاربة ديالنا في مكانو، تحية للمغرب العربي. اليوم جيت نشارك معكم ونقدم معكم حلوة ديال الكوك، حلوة عادية ديال الدار ديال دوازاتي كما كنقولوا حنايا. كنت غادي ندير هاد العشية وكنت نشاركها مع المتتبعين ديالي الاعزاء. عندي هنايا غير نص كاس ديال الزيت بالعبار ديال كاس ديال العنبه، ونص كاس ديال السكر سنيده، وعندي طحين فينو ماشي السميده، انا كنستعمل طحين فينو هاد الحلوة هادي باش كتعطي واحد المذاق زوين وكتجي مش مختلفة على الحلويات الاخرين واخا عادية. وعندي ثلاثة ديال البيضات، الا عندكم كبار تستعملوا جوج. وعندي واحد الخماره ونص، غادي نستعمل غير خمارة ونص. عندي واحد المعلقة ديال ال confiture، مربى اللي بغيتو تستعملوا نتوما تستعملوا، الاختيار يبقى ديالكم. بسم الله، نبداو على بركة الله. نبداو على بركة الله. بسم الله. ندير ثلاثة ديال البيضات بدرجة المطبخ، نضيف نص كاس ديال سنيده السكر حبيبات، مقدار نص كاس ديال العنبه. بسم الله. نضيف نص كاس ديال الزيت. بسم الله. غادي نضيف معلقه كبيرة ديال المربى ولا ديال ال confiture. حتى ال confiture ولا المربى كيعطي واحد المذاق زوين. وغادي نضيف قشور ديال الحامض، حكيت انايا قشور ديال الحامض. ضفت قشور ديال الحامض. دابا غادي نسجمو ليا الخليط كامل. ودابا غادي نضيف واحد الكاس ديال الكوك. بعد ما ضفت القشور ديال الحامض وفتفت عليهم كاس ديال الكوك، دابا غادي نضيف الفينو شوية شوية حتى تجمع. وواحد الالزه، ندير واحد الالزه خميره الحلويات، خميره عندي في 1.5. انا كاع ما كندير فيديوهات بزاف، ديما مرة اللي كنرمي واحد الفيديو كنتعطل ياك. دابا غادي نضيف الفينو، ها هو انا ما كنستعملش السميد، هذا الفينو هذا غادي نضيفو. كتبقاي تضيفي حتى كيتجمع. نضيف الفينو شوية شوية حتى تجمع ليا العجينة. دابا غادي نضيف واحد الازه، غادي نضيف 1.5 ديال 500 غرام. الا عندكم ديال 800 استعملوا غير وحده صافي. غادي نضيف الفينو حتى تجمع ليا. حتى الفينو كيشرب بحال شكل ديال السميده. ودابا غادي نكمل بيدي. بسم الله. صافي، القوام جا هو هذاك، مازال غادي تشرب. صافي، ها هي تجمعات. صافي غادي نخليها هنا تشرب واحد شوية، تجي لها هذا القوام خفيف. وهانتوما معايا. ها هي دابا غادي ندير شوية ديال المزهر، غير واحد شوية، وغادي نبدا نشكلها كويرات الحجم اللي بغيتو نتوما على هذا الشكل هذا. نديرها هنا في السكر كلاصي. بسم الله. والفران خاصو يكون شاعل، حتى انا غادي نطيبها من الفوق عاد من التحت، خاص الفران يكون شاعل باش هكا باش كتشقق شوية من الفوق. نحاول عينيا ميزاني باش يجوني كاملين كيف كيف نفس الحجم، ما يجيو لا كبار لا صغار. كنحاول انني نديرهم نفس الحجم. دابا غادي ندير السكر كلاصي هكا. وصافي دابا نبدا نحطها في الطاوه. وبعد ما درتها في الطاوه دابا نبقى ندير لها غير هكا بسطه شوية بيدي هكا، الصباع ديالي واحد شوية. ها هي الحلوة ديال الكوك خرجتها من الفران، الكوك والفينو كتجي بهذا الشكل هذا. كنتمنىكم تجربوها، جد اقتصاديه، ولا بغيتو تجيكم كثيرة تقدروا تضاعفوا المقادير ديال الحلوة، تضاعفوهم، عاود نص كاس ديال الزيت ونص كاس ديال السنيده، تضاعفوا المقادير، ديروا جوج كيسان، جوج ديال السكر، جوج ديال السنيده، جوج ديال الزيت. وها الحلوة ديالنا خرجتها من الفران، خرجت بهذه الطريقة هذه. كنتمنىكم تجربوها، راه مواد جد اقتصاديه، غير واحد الكاس ديال الكوك مع الفينو، هذه حلوة ديال الفينو مع كاس ديال الكوك. كنتمنىكم تجربوها، وشكرا لكم بزاف المتتبعين ديالي الاوفياء، شكرا لكم بزاف، كلمة الشكر قليله في حقكم. وكنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة مزيان وشنو تمنيتو يا ربي. ولا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساونيش ب like، ما تنساونيش ب partage، ما تنساونيش ب abonner. اللي ما تابوناش في القناة ديالي مرحبا بيه والف مرحبا، يتابونا عندي في القناة ديالي باش من ندير شي فيديو ولا ندير شي حاجة يوصلوا كل جديد. وديروا لي like، ما تنساونيش ب like، هذا فضلا وليس امرا، نتوما وجهكم. ومع السلامة عليكم جميعا، الى فيديو قادم ان شاء الله. معكم وحده كتجي بهذا الشكل هذا، كتجي زوينة وهشيشه، كنتمنىكم تجربوها. ها كتجي هشيشه.